الله الذي تتم بنعمته الصالحات، وصلى الله وسلم وبارك وشرف وعلى جميع إخوانه النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله تعالى أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا، ونسأله تعالى أن يعتق رقابنا من النار. آمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، ما هي إلا ساعات قليلة وينقضي رمضان، فطوبى لمن اغتنم رمضان بطاعة الله تعالى. طوبى لمن اغتنم هذا الشهر بالخيرات والمبرات والمحافظة على الصلوات في جماعة، وعلى صلاة قيام رمضان جماعة، وقراءة القرآن وحلقات العلم. طوبى لمن اغتنمه بالخير والبر والمسرات، وطوبى لمن ثبت وسيثبت بعد رمضان على طاعة الله عز وجل. لا ندري هل سنلحق رمضان الآخر أم لا، لكن المهم أن نثبت على طاعة الله تعالى بعد رمضان ما حيينا. فمن هذا هو الفائز والسعيد حتى نهنيه، ومن ذاك المحروم حتى نعزيه. حقا سنشتاق لرمضان، وسنشتاق لصلاة قيام رمضان وللخيرات التي كنا وكان غيرنا يفعلها في شهر رمضان المبارك. أحبابنا الكرام، بعد رمضان يأتي شوال، والأول من شوال هو عيد الفطر السعيد. عيد الفطر السعيد هو يوم واحد، وهو الأول من شوال. وثبوت هذا العيد هو كثبوت غيره من الأشهر العربية، يثبت دخوله برؤية الهلال أو باستكمال الشهر 30. هكذا علم النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى هذا أصحابه وأهل بيته والسلف الصالح ومن تبعهم بإحسان إلى يومنا هذا. لا زالت المرجعيات الإسلامية في العالم الإسلامي ودور الإفتاء في العالم العربي والإسلامي كل يدعو إلى التماس رؤية هلال شوال، فيذهب فريق من المسلمين للمراقبة، وبعد ثبوت الخبر القاضي الشرعي أو المفتي يعلن للناس ثبوت عيد الفطر السعيد، والناس في بيوتهم في المساجد ينتظرون الخبر، إما عبر التليفون، عبر التلفزيون، عبر الرسائل، عبر التليفون وما شابه ذلك. الكل ينتظر خبر ثبوت عيد الفطر السعيد. هكذا شأن المسلمين، وهذا الانتظار فيه خير، والمراقبة فيها خير، كل فيه امتثال لما جاء به النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم. هكذا الحال من 1400 سنة إلى اليوم، والجمهور من أمة النبي على هذا. يبقى في شراذم هنا ولا هناك يحددون العيد قبل أسبوعين. طب على شو بنات شفت الهلال من أسبوعين؟ لا قال لك لا، ما شفت الهلال، بس لأنه بتعرف دعوة الوزير والسفير والنائب وفلان من السياسيين ورجال الحكومة، ما فينا ندعيهم بالليل الساعة 12 بالليل، دعيناهم قبل أسبوعين 3 خلي يكونوا معنا. إذا أنت عم تحدد العيد مش بناء على حكم شرعي، بناء على مواعيد سياسية. إذا حضر جوابك لآخرتك، وكل واحد يمشي معك كذلك فليحضر جوابه لآخرته. أما تعلم الناس وتقول شلت من رقبتي وحطيتها برقبة الشيخ، شلت من رقبتي وحطيتها برقبة المفتي فلان، هذا لا ينقذك يوم القيامة. ثبوت العيد كما علم النبي صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. نحن مع سيدنا رسول الله ومع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، لكن بسبب فساد الزمان
صار اللي عم يطبق السنة النبوية يحارب، صار اللي بده يعمل بنهج النبي بيعتبروه متخلف. قال أنت متخلف، شو طلعوا على القمر بعدك عم ناطر القمر حتى تشوفه. وهكذا الترهات التي لا تنفعهم في القبر ولا في الآخرة، بل ليحضروا جوابا على هذا الكلام الذي يقولونه، الذي فيه معارضة لما جاء به النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. أحبابنا الكرام، أمر التكنولوجيا شيء، وما نحن بصدده بثبوت الشهر العربي شيء آخر. أمر التكنولوجيا كلنا عم نواكبها، ومعك تليفون سموه سمارت تليفون، ومعك تلفزيون، طيارة تركب، سيارة إلى آخر شيء. وما نحن بصدده من أمر ثبوت الشهر العربي شيء آخر. حتى اللي بيشتغل بالحسابات الفلكية هو بيقول نحن مهما كانت حساباتنا دقيقة ما بنقدر نقول ولا بنتوصل إلى أن نعرف بدقة وبالتحديد يمكن رؤية الهلال أول الشهر بساعة كذا بدقيقة كذا. هن قالوا ما فينا، كل ما نستطيع عليه قالوا ونعرف متى يولد القمر، أما متى يرى، كيف يرى، بالوقت الذي يرى فيه بالتحديد على وجه اليقين لا ندري. إذن كيف نترك ما جاء به النبي على وجه القطع واليقين ويتكلم بوحي من الله، نترك ما جاء به النبي لأجل تشكيكات الحسابات والفلك؟ إذن هذا ليس من شيم المسلمين. المسلم شأنه أن يسلم لله تعالى ولسيدنا رسول الله. إن شاء الله تعالى يعني بعد التعاون مع دور الإفتاء في العالم الإسلامي إن شاء الله عز وجل هذه الليلة بالليل، بعد أن يتم جمع الأخبار من عدة بلاد حتى نكون نحن نوافق في صيامنا وفي عيدنا الجمهور من أمة النبي. الجمهور مش معناتها أني بشارع مش من ضواحي سيدني، الجمهور معناه في الأرض، من جمهور أمة النبي صلى الله عليه وسلم. ساعتها الواحد منا بيتجرأ ويقول حتى يخبر الناس الخبر اليقيني المبني على حكم الشرعي، غدا هو العيد أو يوم الاثنين بيكون هو يوم عيد الفطر السعيد. الأمر الأخير بدنا نذكر فيه بعد ثبوت العيد نعلم الناس صلاة العيد، حتى الناس تأتي إن شاء الله إلى هذا المسجد يصلوا فيه صلاة العيد. يغتسل الواحد منا بعد صلاة الفجر بنية غسل العيد، الرجل يعني بيتطير وبيتزين يعني ثيابه الحسنة النظيفة ويأتي بها إلى المسجد يصلي صلاة العيد. صلاة العيد ركعتان، صلاة العيد ركعتان بدها وضوء، نعم، ستر العورة، استقبال القبلة، ركعتان قيام وركوع وسجود. لكن من السنة في الركعة الأولى بعد تكبيرة الإحرام بتكبر 7 تكبيرات، الله أكبر 7 مرات. بين كل تكبيرة وتكبيرة تقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ثم تقرأ الفاتحة، إذا كنت خلف الإمام تنصت لقراءة الإمام الفاتحة، وإن شئت بعده تقرأ الفاتحة. هو بيقرأ بعدك سورة، بعد الفاتحة بيقرأ سورة، إما سورة الغاشية أو سورة سبح اسم ربك الأعلى أو ما شابه ذلك مما جاء في الحديث النبوي الشريف. ثم في الركعة الثانية يكبر 5 تكبيرات سوى تكبيرة القيام، بعد ما رفع راسه من السجود الثاني للقيام. سوى هذه التكبيرة بكبر 5 تكبيرات، بين كل تكبيرة وتكبيرة يقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ويتابع على الوجه الذي يعرفه من قراءة الفاتحة وما بعدها. هكذا تكون صلاة عيد الفطر، وهكذا صلاة عيد الأضحى، وهي صلاة مسنونة يأتي إليها الكبار والصغار، يأتي إليها النساء ويأتي إليها الرجال. ينبغي منا أن نصلي جماعة صلاة العيد وينادى لها الصلاة جامعة، يعني لا يؤذن لها ولا يقام، ما لها أذان وإقامة، إنما ينادى الصلاة جامعة، والناس تأتي لأداء هذه الصلاة. بعدها بيطلع الخطيب يخطب فينا خطبتين
كذلك بنستمع له بنستفيد من هذه المواعظ الدينية النافعة. بكبر بأول خطبة 9 تكبيرات ولاء متواليات، ثم يشتغل بأركان الخطبة، بيعطي بعض المواعظ الدينية وبيذكر شيء عن زكاة الفطرة، ثم يجلس. ثم الخطبة الثانية يبدأها ب7 تكبيرات متوالية كذلك، ثم يكمل من أركان الخطبة مع الدعاء للمؤمنين في آخرها. هذا بشكل مختصر نحث غيرنا ونحث أنفسنا كذلك أن نحافظ على هذه الصلاة. ينبغي منا نعود أولادنا أن يأتوا إلى المسجد لصلاة العيد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم إن شاء الله. بعد طلوع الشمس تكون وقت صلاة العيد بحوالي 20 دقيقة، لو أخرناها نصف ساعة ريثما الناس تأتي، واللي يكون بعد ما دفع زكاة الفطرة بيدفع زكاة الفطرة ويأتي ونصليها إن شاء الله سبحانه وتعالى في هذا المسجد المبارك. ويتم الإعلان إن شاء الله عبر الإذاعة الآن مع أخينا إن شاء الله باللغة الإنجليزية. تفضل. We praise Allah subhanahu wa ta'ala and we thank Him. We ask Allah to raise the rank of our Master Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and protect his nation from that which he feared for it. We ask Allah to grant us sincerity in our intentions. Allahumma ameen. Good tidings for the one that went through Ramadan and came to the end of Ramadan in doing the acts of obedience for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Good tidings for the one that made the most of Ramadan and gained as much rewards as he can before the end of Ramadan. Good tidings for the one that attended the masajid and prayed in jama'ah, the 5 prayers, and prayed Qiyamul Layl, and recited the Quran, and attended the circles of knowledge, and reaped the rewards for his hereafter. And bad tidings for the one that used the nights of Ramadan just to spend in the circles that have no benefit, to watch TV and to hang out with his friends and the like. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us amongst those that their deeds are accepted. Allahumma ameen. The way that we determine the end of any Islamic month is by sighting the moon, as was mentioned by the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, صُومُوا لِرُؤْيَتِهِ وَأَفْطِرُوا لِرُؤْيَتِهِ. So the Prophet alayhi salatu wasalam taught us from the revelation from Allah subhanahu wa ta'ala that the months are determined, the Islamic months are determined by sighting the crescent on the 30th night of that month, which precedes the 29th day. So on that night, after the sunset of the 29th day, the believers will go to a point and they would sight the crescent. If they do see the crescent, then the next day would be the first day of the following month. If not, as the Prophet said, which means if it was cloudy and you were unable to see the moon, then one would finish the month 30 days, and then the day after will be the beginning of the new Islamic month. So the Prophet ﷺ told us to do this, regardless of the technologies and the like that has come out in the recent years. We still follow the methodology and the teaching of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam by sighting the crescent. And that is the teachings of the Prophet and following on of the Sahaba and the companions all the way down until this knowledge reached us today. And all of the Islamic councils and the Islamic mashayikh and the like around the world are all on this teaching. And we do not follow those that deviated from the teachings of the Prophet ﷺ and followed the beginning of the month by the birth of the moon. The Prophet ﷺ taught us to sight the crescent, not go by the birth of the moon. And those that do base their judgment on the birth of the moon, it is unlawful in the religion. وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. So inshallah subhanahu wa ta'ala, we will wait for the, alhamdulillah, there's the Muslim brothers, the majority of the Muslims around the world will be sighting the moon tonight inshallah. And inshallah, even if it took a bit longer for the news to reach us, if tomorrow is the first day of Eid or the 30th day of Ramadan, wait patiently for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, you will be rewarded for following the methodology of the Prophet alayhi salatu wassalam. And inshallah, if it is tomorrow to be Eid
or Monday, then the person for the Eid prayer, you would wake up in the morning and you would do a shower, which is the shower for the Eid prayer, to gather in a good gathering. Then the person would put the best of his clothes on. He would put nice fragrance to smell nice, to stand between the Muslims. He would come to the mosque early, and we remind you, if you haven't paid your Zakatul Fitr yet, then do so, because this time will finish tomorrow, the time will finish on the day of the sunset of the day of Eid. So you would come to the masjid, and then inshallah the call for the Eid prayer is not the adhan that we usually hear for any other prayer, rather a specific call will be mentioned. Then the Eid prayer is a sunnah prayer. The Eid prayer contains 2 cycles, 2 rak'ah. In the first rak'ah, after the takbiratul ihram, after the opening Allahu Akbar, you would say 7 times Allahu Akbar, and in between every takbirah, it's sunnah to say Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Then the Fatiha will be mentioned, and obviously it is better to pray in congregation. Then you would listen to the Fatiha of the Imam, and then the Imam would recite the following surah. And then in the second rak'ah, after the takbirah of standing for the second rak'ah, you would say Allahu Akbar after the Imam 5 times. And between every takbirah and takbirah, you would say Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. And all of the conditions and the integrals of prayer also apply to this prayer, such as directing one's chest towards the Qibla, being on wudu, covering the awrah and the like. Its time commences after sunrise by 20 minutes approximately, the time of Salatul Eid. So inshallah, be patient and listen to the radio station. Inshallah, the mashayikh and the brothers, may Allah bless them, will be staying up tonight to inform us if tomorrow is the first day of Eid or if tomorrow is the 30th day of Ramadan. And inshallah, if it is Eid, in this masjid we will be praying Salatul Eid bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, and Allah subhanahu wa ta'ala knows best to pray the sunnah, then the qiyam, then the witr. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.